الدي ان ايه هو الاجابه على السؤال احنا مين وليه موجودين. لو عندك ابنك او اخوك الصغير، طول ما انت ماشي كده اكنك شايفين نفسكم في المرايه، تقعد تفكر وتسال نفسك كده هو الواد ده طلع لي ازاي. انتوا عارفين ان البيزنسز كده برضو، الشركات لازم تكون شبهك على فكره، عشان الناس اللي فيها تبقى هي شبهها. لازم يبقى ليها دي ان ايه عشان الناس اللي بتشتغل فيها تبقى شبهها. الدي ان ايه ده هو الهويه بتاعت الشركه، هو الطريقه اللي الشركه بتفكر بيها. عايز تعرف الشركه عندها دي ان ايه ولا لا؟ لما تخش جوه الشركه تلاقي قراراتها كده مش ماشيه مع بعض. يعني بتاع الماركتنج بيفكر بطريقه، بتاع السيلز بيفكر بطريقه، والفاينانس في عالم تاني. فتعرف ان الشركه دي ملهاش دي ان ايه. الدي ان ايه بتاع الشركات ده بيبان في 3 حاجات. رقم 1، احنا ازاي بنفكر، احنا بنحل مشاكلنا ازاي، احنا بنتعامل مع الفشل ازاي. تاني حاجه، احنا ازاي بنشتغل بقى وايه هدفنا. هل السرعه؟ يعني مثلا احنا لما الحاجه تعمل تخلص بسرعه، دي اهم حاجه. فلما حد يجي يخش علينا الشركه يقول ايه ده الحاجه بتطلب النهارده بتخلص النهارده. تالت حاجه بقى، احنا ازاي اصلا بنتعامل مع بعض، الاحتراف، الشفافيه، هل الكلام ده موجود ولا الكلام ده مش موجود ولا ايه. لو الشركه ليها دي ان ايه هتعرف تخطط من الاخر. لو انت عندك هويه هتعرف تقول انا مين وبعمل ايه وفين. لو ما عندكش هويه انت ما عندكش اي حاجه. فدور على الدي ان ايه بتاعك، ولو مش لاقيه اسال نفسك الاسئله دي. السلام عليكم. لو عجبك الكلام ده اعمل لي كومنتس هنا وانا هطلع لك تاني كل يوم.